التليفون بيرن، تن تررن تررن، أنا الفرخة هن، عد معايا لغاية 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يلا نقولها كمان مرة. التليفون بيرن، تن تررن تررن، أنا الفرخة هن، عد معايا لغاية 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وبكده يا أصحابي يا حلوين يكون فيديو النهاردة خلص. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش من الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصل لكم إشعار بالفيديو الجديد. مع السلامة يا أصحابي، هتوحشوني.